ما بتاخدش معانا اي وقت ولا اي مجهود. شايفه جمال العجينه عامل ازاي؟ طريه. بص السوا كمان من ظهرها، شايفين الجمال؟ ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير، كل سنه وانتم طيبين. تعالوا النهارده بقى هنعمل مع بعض القطايف من الالف للياء، الحلو والحادق. هنعملها من اول العجينه لحد ما نسويها ونقدمها. هنعملها بطريقه اقتصاديه سهله وبسيطه وكمان صحيه وموفره. هنعمل القطايف النهارده الحلو والحادق في الفرن. لايكات وكومنتات حبايب ريست الستات، ويلا بينا نشوف المكونات. معانا هنا 5 كوبايات من الدقيق، تعايري بقى باي كوبايه عندك، وهنحط عليهم معلقه كبيره من الخميره، معلقه كبيره من السكر، معلقه كبيره من البيكنج باودر، ورشه من الملح، ورشه من الفانيليا. اظن كده المقادير سهله. هنحط عليهم ميه قد ايه؟ 4 كوبايات من الميه، او حسب ما نوع الدقيق بيشرب معاكي السوائل. هوريكي دلوقتي العجينه المناسبه لعجينه القطايف. يلا بينا بقى نعجن عجينه القطايف مع بعض. هننزل بقى كده بالدقيق في اي حاجه نعجن بيها. وطبعا مهم جدا ان احنا نبقى مدفيين الميه علشان الخميره بتاعتنا تنشط والعجينه تتخمر. بتاخد خميره او وقت تتخمر فيه مده ساعه، او حسب الجو عندك. لو الجو ساقع ممكن تاخد اكتر من كده. طبعا تقدري تعملي حاجات تساعدك ان العجينه تتخمر معاكي بسرعه، زي ان انت مثلا تحطيها قدام دفايه، او ان انت تسخني فرن وتحطيها فيه. هنا حطينا معلقه من كل حاجه، معلقه كبيره من الخميره ومن السكر ومن البيكنج باودر ورشه من الفانيليا ورشه من الملح. بعد كده بقى بالمضرب هبتدي انزل بالميه واعجن العجينه. طبعا معايا الميه دافيه زي ما قلتلك، وانا معايره الكوبايات الميه على قد الدقيق. هنا الدقيق لسه عايز معايا ميه تاني، فهندفي شويه ميه. عشان كده قلتلك خطوه الميه دي بتبقى نسبيه، ممكن تزيد نص كوبايه او تقل حسب ما الدقيق معاكي بيشرب. هدفي بقى ميه وارجع تاني علشان نكمل عجينتها مع بعض. هنكمل بقى بقيه العجينه بتاعتنا. هتبقى قريبه من عجينه الكريب او نفس ملمس عجينه الكريب. بتبقى ولا سميكه قوي ولا بتبقى سايله قوي. هوريكي دلوقتي سمك العجينه. طبعا مهم ان احنا نعجنها كويس جدا وننعمها، ما تبقاش معانا مخرزه. وهنحشيها برضو بطريقه اسهل واسهل، وهنسويها كمان بطريقه صحيه بدون قلي بدون زيت. هنقلبها كده مده 10 دقايق، نعجنها كويس علشان كل التخريزه اللي فيها تتشال ويتكون معايا عجينه ناعمه جدا. هرجع تاني اوريها لك واقول لك بقى هنغطيها ونخمرها لمده ساعه، واوريها لك بعد ما تتخمر. هخلص بقيه عجينتها وارجع لك تاني. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. شايفين بقى العجينه بتاعتنا بعد ما عجناها كويس جدا وضربناها بالمضرب كويس قوي. طبعا تقدري تعملي الخطوه دي في العجينه لو متاح عندك. شايفين؟ هو ده سمك العجينه اللي انا عايزاه، ولا هي سميكه قوي ولا هي خفيفه قوي. لما اعملها كده واضربها في قلب البوله بتاعتها يديني كده ايه، عجين على الجنب، ما بيقعش بسرعه. هسيبها بقى تتخمر مده ساعه ونرجع نسويها مع بعض. طبعا اغطيها كويس جدا، واغطيها كمان بفوطه او اي حاجه عندك صوف، بحيث انها تدفيها وتساعد على خمرها بسرعه. تقدري زي ما قلت لك تحطيها قدام دفايه، وتقدري كمان ان انت تسخني الميكروويف وتحطيها فيه. او طبعا بتسخني الميكروويف قبل ما تحطي العجينه وتسيبيه يدفى وبعد كده تدخليها في قلبيه. او تقدري ان انت تسخني برضو الفرن وتسيبيه تطفي عليه، يعني تسخنيه مثلا مده 10 دقايق وبعد كده تطفي عليه. بيبقى مكان دافي بيساعد على تنشيط الخميره وان العجينه تخمر معاكي بسرعه. انا بقى بصراحه هغطيها واحطها قدام الدفايه واسيبها تخمر، وبعد كده هوريها لكم بعد ما تخمر. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. شايفين بقى العجينه ما شاء الله بعد ما كان عدى عليها حوالي ساعه اتخمرت معانا ازاي. نطلع منها كل الهواء بتاع الخميره. شايفين؟ يلا بينا بقى على طاسه، اهم حاجه ما تكونش بتلزق عشان نسوي فيها القطايف بتاعتنا. شايفين الجمال؟ شايفين سمك العجينه بيبقى عامل ازاي؟ ملمس العجينه كده اتخمرت صح كلها فقاقيع. وتعالى اعرفكم القطايف الناجحه بتعرفيها ازاي وهي على النار. يلا بينا على البوتاجاز على نار متوسطه بقى. بنحط طاسه كده ما تكونش بتلزق وننزل بالقطايف بتاعتنا اهو. بنعمل بقى الحجم اللي احنا عايزينه، سواء كبير سواء صغير.
احنا هنحاول نعملها كده حجم متوسط، ولا هو صغير قوي ولا هو كبير قوي. ما بنحطش اي حاجة في الطاسة، والنار تكون متوسطة علشان ما تتحرقش مني من تحت، وفي نفس الوقت تستوي براحتها. طبعا بنعرف القطايف الناجحة لما تعمل معانا فقاعات كده على الوش كده، هي العجينة ناجحة خمرانة كويس. العجينة معايا مقاديرها مظبوطة. اظن بقى جمال وريحة العجينة بتتكلم عن نفسها. شايفين القطايف عاملة ازاي او بكل سهولة. هوريكم دلوقتي برضو واحنا بنشيلها. لو بتحبي الحجم يبقى اصغر من كده تمام، الحجم ده بقى انت بتتحكمي فيها. بصوا بقى كل ما كانت كلها هوا كده تبقى العجينة معايا ناجحة خمرانة كويس، معجونة كويس، مرتاحة كويس. بصوا بقى جمال العجينة وجمال القطايف. ما نستعجلش عليها، نسيبها لما تستوي براحتها. زي ما قلت لك اهم حاجه تكون في طاسه ما بتلزقش. بصي القطايف معايا عامله ازاي، العجينه عامله ازاي. شايفه الجمال. اهم حاجه عندي بقى طبق معايا فوطه او اي قماشه نغطي بيها العجينه علشان ما تنشفش مننا. لو سيبناها للهواء مش هنعرف نشكلها وهتنشف مننا وتبوظ. اهو نطلع بس كده نسلك الحرف. شايفين القطايف وجمالها، مش حاطه لها اي مواد دهنيه. شايفه الجمال، شايفه السوا، ما بتاخدش معانا اي وقت ولا اي مجهود. شايفه جمال العجينه عامل ازاي، طريه. بص السوا كمان من ظهرها. شايفين الجمال. عجينتها بسيطه جدا سهله، حاجه نظيفه مضمونه عاملاها بايدك في البيت. طبعا تقدري تستبدلي، احنا عاملينها اقتصاديه خالص. تقدري تستبدلي الميه كمان باللبن، هتزود لها من القيمه الغذائيه بالنسبه للعجينه، سواء بقى اللبن البودر او اللبن العادي السايب اللي هو الحليب. هروح بقى اكمل بقيه سوى العجين وارجع لكم تاني. شايفين بقى ما شاء الله من 5 كوبايات دي عملنا كل كميه القطايف دي. شايفين الجمال، شايفين الحلاوه، طريه، معموله بطريقه بيتي اقتصاديه سهله وبسيطه، حلوه جدا طبعا، وتعمليها ببيتك انضف واوفر. وزي ما قلت لك تقدري تضيفي لها قيمه غذائيه بان انت بدل ما تحطي ميه بتحطي لبن، سواء بودر او لبن حليب عادي. شايفين بقى القطايف عامله ازاي، بيضه قشطه وطريه جدا. اهم حاجه ان احنا نغطيها. بصوا بقى 5 كوبايات دي طلعوا لي كل الكميه دي. شوفي بتشتريها من بره بكام، وطبعا مش مضمونه ولا نظيفه زي اللي بتعمليها بيتي. تعالوا بينا بقى نعملهم بحشوتين احلى من بعض، الحلوه والحادقه. معانا هنا الحشوات بتاعتنا. بسطرمه بالجبنه. طبعا البسطرمه دي احنا عملناها مع بعض بطريقه صحيه اقتصاديه سهله وبسيطه. هسيب لكم الفيديو تحت في صندوق الوصف. شايفين بسطرمه بيتي نظيفه موفره جدا ومضمونه. ودي جبنه قريش، تقدري تضيفي اي جبنه تانية، سواء جبنه بيضه او جبنه حادقه او اي نوع جبنه بتحبيه، او ميكسات جبنه موتزاريلا على شيدر. تقدري كمان تضيفي زيتون، خضره زي ما تحبي بقى، فلفل. كمان معانا الحشوه المسكره، وهي كنافه مفرومه. بتجيبي الكنافه قبلها بيوم وتحطيها في الفريزر وتطلعيها وتفتفتيها وهي مجمده. عليها جوز الهند وعليها سوداني. عايزه تحطي زبيب تمام، عايزه تحطي اي نوع مكسرات تمام. عليها كمان معلقه كبيره من السكر ورشه من الفانيليا، بتديها تيست ونكهه وطعم حلوين قوي. يلا بينا بقى نحشي القطايف الحلوه والحادقه، ونقول لكم ازاي هنسويها في الفرن من غير ما نعرضها لاي زيت قلي، من غير ما نقليها، بطريقه صحيه جدا وكمان اقتصاديه وموفره، وبتبقى حلوه قوي، افضل بكتير ما نقليها في الزيت. تعالوا بينا بقى نحشيها مع بعض زي ما انتم شايفين اهو بالشكل ده. بنحط الحشوه ونقفلها ونبقى مغطيين القطايف واحنا شغالين فيها اهو. سهل جدا طريقه حشوها اهو. العجينه مستويه كويس، ناجحه، خمرانه كويس، هتديني نتيجه حلوه، مش هتغلبني ولا هتفتح مني ولا هتتقطع وانا بحشيها. طبعا لو انت حابه بقى تحتفظي بيها في الفريزر، تقدري ان انت بعد ما تحشيها تحطيها في الفريزر، بس اهم حاجه تكوني حشيها ومقفلاها كويس.
تحطيها في كيس في الفريزر وتطلعيها وقت ما تحبي تسويها، بتطلعيها وبتدهنيها بسمنة او زيت وتحطيها في الفرن، او لو هتقليها بتقليها عادي خالص ما بيجرالهاش حاجة. لكن ما ينفعش ان احنا نحتفظ بيها وهي كده، وهي على الشكل ده، مش هتتشكل معايا ولا هتتقفل معايا. فالقطايف بنحتفظ بيها وهي محشية. طبعا تقدري تحشيها اي حشوة تانية، لحمة مفرومة، قطع فراخ مع خضار، فلفل الوان، بتبقى طعمها حلو قوي وبتبقى حلوة في العزومات وفي لمة رمضان وعلى السحور بتبقى لذيذة جدا. وطبعا عاملينها قبل كده معاكم، هسيب لكم الفيديو في صندوق الوصف تحت، واحنا عاملينها باكتر من حشوة. اهو بنقفلها كده. بصي بقى القطايف ما شاء الله ما تفكش منك ولا تفتح، لذيذة طعمها بيبقى حلو قوي. وكمان التسوية اللي هنسويها بيها دي هتحلي القطايف وتشيل الفكرة اللي كلنا واخدين عنها انها بتبقى تقيلة، بتبقى دسمة، بتجزع نفسنا بعد ما بناكلها، بتبقى كده تقيلة على قلبنا وبتعمل لنا حموضة. طريقة التسوية دي هتعجبكم جدا للقطايف سواء بقى حلوة او حادقة. هروح اكمل بقية الحشوات وهرجع لكم تاني علشان اقول لكم هندهن القطايف بتاعتنا ايه قبل ما ندخلها الفرن. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناة. وبعد ما حشينا بقى كل كمية الحادق او القطايف اللي بالبسطرمة والجبنة، تعالوا بينا بقى ندهنها علشان ندخلها على فرن سخن درجة حرارة 180 ونبقى مشغلين الشواية. معايا هنا سمنة، تقدري تدهنيها سمنة، زيت، زبدة، المتاح معاكي. معايا هنا سمنة ومسيحاها اهو، بدهن كل واحدة كده. طبعا دي بتبقى اخف واحسن واسهل بكتير من التحمير. طبعا دي بتساعدني ان القطايف تاخد لون تحمير الزيت، وكمان القرمشه وتبقى ناشفه كده زي ما تكوني بتحمريها في الزيت، نفس الملمس والطعم والنكهه بتاعت الزيت، بس في نفس الوقت انت مش مغرقاها في كميه الزيت اللي بتغرقيها في القليه. انت يا دوبك مسحه سمنه كده او زبده او زيت بتديكي نفس النتيجه، وطبعا اصح، صحيه، مفيده، غير طبعا ما تبقى مقليه في الزيت خالص. لو عايزه بقى تعملي زي ما قلت لك كميه في الفريزر، تطلعيها يا دوبك تدهنيها الدهنه دي وتدخليها على الفرن، برضو بتبقى حلوه قوي في العزومات وفي المناسبات، الاطفال بتحبها. وفي المدارس، احنا برضو في رمضان في مدارس، فممكن نعمل كده للاولاد طبعا الصغيرين اللي بيبقوا فاطرين في المدارس. هي سهله وبسيطه على السحور، طبعا بتبقى لذيذه وشيك، خصوصا لو انت عازمه حد على السحور. هدخلها بقى زي ما قلت لك على درجه حراره 180 والفرن مشغلاه من فوق ومن تحت، وهرجع اوريها لك بعد ما تستوي. هتاخد معانا حوالي تلت ساعه نص ساعه حسب قوه الفرن بتاعك. هوحشي بقى بالمره المسكره وهوريها لك برضو. اتمنى كل اللي يشوفنا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. ودي بقى بعد ما حشيتها بالكنافه والمكسرات، تعالوا بينا برضو ندهنها بالسمنه. انا خلاص حطيت اللي هي الحادقه في الفرن، هندهنها بقى بالسمنه كده وندخلها وراه على طول. شايفين بقى الجمال؟ على فكرة في ناس بتاكلها كده من غير ما تتحمر ولا تتقلي ولا حاجة، بس احنا بقى المصريين متعودين ان احنا نقليها نحمرها. بالنسبة لنا كده القطايف نية، بس انا دقتها بصراحة وهي عجينة كده بالحشوة، طعمها لذيذ جدا، خصوصا الناس اللي بتشتكي من سنانها او كده، او الناس اللي ما بتعرفش تاكل حاجة ناشفة. دي حلوة ليها قوي وهي طرية، طعمها لذيذ برضو وخفيفة. خلاص كده دهنا الصاج، هندخله الفرن ورا الحدقة وارجع بقى اقدمها لكم. انا عملت السيرب المسكر بتاع القطايف، كوباية وربع من المية عليهم كوباية سكر وعصرة ليمونة، بتسيبيهم على النار مدة 10 دقايق. طبعا السيرب بتاع القطايف بيبقى تقيل، انا بصراحة بعمله بسيبه معايا في التلاجة او بره عادي، مش هيجراله حاجة. يعني بعمل كمية وبشيلها بقى عشان رمضان، مبطرش ان انا كل شوية اعمل وارجع تاني يفيد مني او كده. فانا بعمل وباخد يا دوبك على قدي، على قد الاكله او على قد الحاجه الحلوه اللي انا عاملاها. هوريهولكم ان شاء الله بعد ما نسوي المسكر واحنا بنسقي القطايف المسكره او القطايف الحلوه. اتمنى كل اللي معانا يحط اللايك ويعمل اشتراك في القناه. تعال بقى نشوف القطايف بعد ما استوت. دي القطايف المسكره، شايفين الجمال؟ شايفين ناشفه ازاي؟ طبعا مش شاربه زيت، مقرمشه.
تعالوا بينا بقى عشان اوريكم العسل او الشربات او السيرب او الشيرة زي ما بتقولوه في كل بلد. طبعا انا بصراحة بحب ان انا افضي اي حاجة مثلا هيتحط عليها سيرم او كده، سيرب او كده، بحب ان انا افضيها وبعد كده احط عليها الشربات بتاعنا. بحس ان كده افضل ما بغرقها في الشربات نفسه. بصوا بقى ده شربات الحلويات اهو، بعمله بخليه في التلاجة عندي. شايفين ده اللي بيبقى تقيل. زي ما انتوا عارفين في حلويات بتحتاج شربات تقيل وفي حلويات بتحتاج شربات خفيف. القطايف من الحلويات اللي بتحتاج الشربات التقيل. بنزل بقى عليها كده. لو حابين بقى تنزلوا برشة من المكسرات المطحونة او حاجة براحتكم، عايزينها تسيبوها كده مفيش اي مشكلة. شايفين بقى الجمال والحلاوة، مفيش احلى من كده. شايفة كده كويس قوي عشان ما يبقاش سكرها عالي. بصوا بقى الجمال. دي القطايف الحلوة من غير آلية، معمولة في الفرن بطريقة سهلة وبسيطة اقتصادية. عملناها لكم من الألف للياء. دي المسكرة ودي معانا الحادقة اللي هي بالبسطرمة والجبنة. شايفين بقى الجمال. تعالوا بقى نشوف أحلى قطايف وندوقها مع بعض. قطايف صحية بدون قلي عملناها في الفرن، الحادق والحلو. تعالوا نبدأ بالحادق ونختم بالحلو. بصوا بقى القطايف عاملة ازاي، بصوا جمالها، بصوا سواها. طبعا مش شاربة اي زيت، بدون اي مواد دهنية. بصي بقى القطايف من جوه وحشوتها الجميلة. شايفين العجينة، شايفين الجمال. طعمها حلو جدا زي البيتزا، رائعة لذيذة، اخف كتير كتير جدا من اللي هي مقلية بالزيت. لما بتاكلي المقلية بالزيت بتحسي بعدها بحموضة وتقل وعشان كده ناس كتير ما بتحبش القطايف قوي او بتعملها قليل. لكن الطريقة دي جربيها هتدمني طريقة القطايف وعمايلها، ومفيش اختلاف بينها وبين الزيت غير انها اخف، لكن نفس نتيجة وتست الزيت بالظبط. تعالوا كمان نشوف المسكرة مع بعض. شايفين، بصوا الجمال، بصوا القطايف عاملة ازاي. خطيرة، حلوة جدا. بصي الحشوة، طبعا حشاها وانا مطمنة انها مش هتشرب اي زيت ولا اي دهون. حلوة جدا. اتمنى تكون طريقة القطايف الحلوة والحادقة عجبتكم. جربوها وابعتلنا في الكومنتات. شكرا لكل اللي شاف الفيديو لحد الاخر وبيعمل لنا كمان لايك واشتراك. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.